السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابني يا جدعان، ماما يا جدعان. شفتوا السكر، شفتوا العسل، شفتوا البسبوسة. قبل ما أيوة نصور طبعا. الفيديو قلت له هتتنطط ولا هتتشقى، هكسر عظمك. قال لي لا لا يا ماما، انا قاعد مؤدب مش هعمل شقوات، انا واد متربي. صباح الخير عليكم، مغفر عليكم. وصباح السكر وصباح الهنا وصباح الامل وصباح التفاؤل. مع التفاؤل. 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 يا رب يرضينا ويرضيكم، يا رب يصرف عنا وعنكم الأذى. كل ما اجي اصور تجيلي شرقة غريبة، ما اعرفش ليه. المهم ان انا عايزه اقول لكم ان انا شكرا، انا مبسوطه جدا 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 جدا، عشان انا في قناه كبيره جدا ساعدتني في ان انا اعرف ان انا اعمل اثبات ملكيه للقناه، واعمل حساب الضرايب اللي هي الامريكيه، والتانية نيوزيلنديه، ولا اسمها ايه الضرايب التانية، اسم صعب كده. فدول انا عرفت اعملها. واكتر حاجه بسطاني ان انا فاضلالي ساعات قليله جدا عن 4000 ساعه عشان يبدا يدخل عندي ميزه الاعلانات وافعلها. فانا مبسوطه جدا، انا حاسه ان انا ربنا مره واحده هيبدا يغير مقاييس الكون عشاني انا. بتمنى ان هو ده يكون رضا من ربنا. وانا حقيقي حقيقي انا فخوره بيكم وفخوره بوجودكم عندي في القناه، وان انتوا دعمتوني. انتوا عارفين يعني ايه ان انا مره واحده الاقي ليا 11,000 بني ادم عارف انتصار مصطفى، وعارف حكايتها، وعارف قصتها مع ابنها، وي وبيدعموها بقوه بامانه. وتشجيعكم يعني عندي انا فوق الروعه. كومنتاتكم كلها جميله. يا رب يرضيكم يا رب. الدعوة دي ربنا وحده اللي يشهد انه فاضل على الفجر ساعة. وانا طبعا انا قريت اذكاري ووردي وكل حاجة، بس طلعت اصور معاكم الفيديو ده. هدعيلكم من قرار قلبي لكل اللي نفسها تبقى ام. يا رب يرضيك يا شيخة وتبقي ام بحق الايام الكريمة المفترجة. دايما كل ايامنا كلها كريمة ومفترجة. احنا لسه عاشورة ماشية ما بقالهاش ايام، وهي سنة هجرية جديدة علينا كانت. بحق الأيام الكريمة المفترجة، بحق كل يوم، بحق الفجر اللي طالع لسه على الدنيا صابح، لسه الناس لا أذنبت ولا عملت ذنوب فيه. بحق اليوم الكريم دوت. يرضيك يا اللي نفسك تبقي أم، ويرضيك يا اللي نفسك تبقي عروسة، ويرضيك يا اللي نفسك تبقى أب، ويرضيك يا اللي نفسك تنجحي وتجيبي مجموع وتدخلي كلية من كليات القمة، أو إنك تعدي مرحلة معينة في حياتك، أو إنك تخفي من ابتلاء، أو من هم، أو من كرب. ربنا بحق الصباح الفتاح يفرج كل همومكم دي كلها. أنا انتصار شخصية عفوية جدا، طيبة قوي، بحب الحياة قوي قوي، وبحب كل الناس الصادقين. ما بعرفش أتعامل بلوع أو بكذب أو أي حاجة. وعمري في حياتي ما خططت في حياتي يعني ايه، يعني خطط مستقبلية بعيدة، اللي هي مثلا ان انا بعد 5 سنين هعمل كذا، بعد 10 سنين هعمل كذا. لاني انا نفسي كإنسانة انا مش ضامنة حياتي، يعني ان احنا هنعيش ولا لا. لكن الحاجة الوحيدة اللي انا بدأت اخطط فيها خطط مستقبلية لما كرمني ربنا بهاني، وهي دي دايما كل خطط المستقبلية لي، هعمل له كذا قدام، هعمل له كذا قدام. وبدعي ربنا ان هو يطول في عمري لما اوصله لبر الامان. انا بحبكم قوي. انا ممتنه ليكم امتنان السنين، من هنا لحد يوم الدين هفضل اشكركم، لان انتوا دعمتوني بقوه. بس بجمله الدعم انا عايزه منكم اقتراح، ان حد يقول لي على افكار فيديو تكون ناجحه اضمن بيها استمراريه معاكم، مش تعاطف. يعني ان انت لما تيجي تقعدي وهتتفرجي، هتتفرجي على انتصار عشان انت عايزه تستمتعي، انتصار وابنها علشان تستمتعي، تمام. آه، فان انتي تتفرجي معايا عشان جبران خاطر، او علشان خاطر يعني تطيبي خاطري، ده انا مش عايزاه. لان انا عايزه تتفرجي. لان انا دي انا عملته كمصدر رزق، او ان هو شغل. اكتر حاجه قدرت اوصل لها وتفكيري جابني ليها هو اليوتيوب، وربنا نجحني فيه. انا في فتره صغننه جدا ناس كتيره جدا طيبه دعمتني واشتركت عندي، وده في حد ذاته يعني انا حاسه ان هو رضا من ربنا. فعايزاكي تقولي لي افكار لفيديو ناجح ان انا اعمله، تمام. ايه الحاجه اللي بتجذبك، ايه الحاجه اللي بتميز الفيديوهات التانية بتخليكي ان انت تتفرجي عنها عندهم، تطولي في الفرجه. ده انا اللي انا عايزاه. تاني حاجة عايزين ان احنا نكون دعم لبعض. انا دايما بكررها،
لو واحدة عندها مشكلة تكتب مشكلتها، وانا هثبت التعليق بتاعها، وكلنا نرد على المشكلة بتاعتها بحلول فيها يعني تطيب خاطر. ما نسمحهاش مثلا بان انت غلطانة في ان انت عملتي كذا وان انت كذا، لان هي خلاص هي المشكلة وقعت فيها وانتهت، فهنيجي نقولها غلطانة فتتأنب اكتر. برضو دي من ضمن الحاجات بتاعتي. انا قناتي اسمها يوميات، كل حاجة يوميات، يوميات أم بدر. اي حاجة مختصة باليوميات، فاحنا كل حاجة بتحصل لنا في اليوم هي يومياتنا. وعايزة كمان اعمل فيديو اسئلة واجوبة، فانا عايزة اللي واصل معايا لحد هنا، عايزة الفيديو اللي جاي هيكون سين وجيم. كل واحد يقول سؤال ايا كان السؤال، انا ما بزعلش نهائي خالص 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 من اي اسئله، بالعكس انا دي هتفرحني جدا. لان انا هحس ان ناس بتتفاعل مع قناتي فعلا. اسئله واجوبه، وانا هرد على اسئلتكم واجوبتكم. وعايزه الفيديو اللي بعد دوت ان شاء الله انتوا اللي تقترحوا عليا، يعني انا كل فيديو اقترح عليا اعملي كذا، والفيديوهات هعملها بناء على افكاركم انتوا، لان انا عايزاكم انتوا اللي تتفرجوا. تمام. انا حقيقي والله يعني احيانا بحس ان الكلام فصل لحد هنا، مش عارفه اكمل معاكم اقول ايه، لكن انا عايزه اقول لكم ان انا بحبكم جدا و... وعندي جوه ليكوا يعني شوق فظيع، نفسي ان انا اشوف كل واحده واسلم عليها بايديا واقولها شكرا، وكل واحد وكل واحده، وفي ناس كتيره وفي 3 4 اشخاص على خدمه شكرا او سانكس او الملصقات دعمتني. عارفين لو الدعم 10 جنيه، انا والله العظيم والله العظيم انا بالنسبه لي انا والله العظيم بالنسبه لي هو يعني ده قمه الدعم. انا كنت كل اللي محتاجاه في يوم من الايام يا جماعه شويه اهتمام. مهما كانت الست انها ماشيه في الحياه وساكته ومبلمه في الدنيا وماشيه وخلاص، فهي من جواها انسانه عايزه تحس بالاهتمام والاحتواء. واوعي تفتكروا ان الاحتواء او الاهتمام بيكون راجل وست، الراجل يهتم بست فهي بيدعمها نفسيا فهي كده بتركب جناحاته وبتطير، لا خالص. الدعم ممكن يكون صحبة جدعة، اهل حلوين قوي، اصحاب ليها جدعان قوي. وناخد بالنا من حتة، في فرق ما بين صحبة وصاحب. انا ضد الصحوبية ما بين راجل وست نهائي، حرام شرعا ودينا وخلقا. وبعد كده الصحوبية دي بتقعد تتكور لما تبقى زي الكرة، زي الكرة التلج كده، وبتروح منعطفة منعطف تاني. فأنا ضد فكرة إن واحدة تصاحب واحد وإزيك وعامل إيه وتطمن عليكي وتطمني عليا، حرام حرام شرعا شرعا. لكن لو ليكي صاحبة جدعة، هو ده قمة الدعم النفسي اللي لينا كلنا. أنا كنت مفتقدة تماما الحتة دي، والله العظيم مفتقدة تماما تماما. كان نفسي في الدعم، وكان نفسي في اللي يسأل عني، وكان نفسي في اللي هو يقول لي انت اجمد وانت احسن، وايه المشكلة ان انت اللي حصل لك، وايه المشكلة ان انت اخترت اختيار غلط ووقعتي. مش عايزة حد على طول الوقت ان هو يقطمني ويفكرني دايما باخطاء انت عملتيها، عشان كده هو عمل كذا وهي عملت كذا. كنت عايزة بجد اللي حرفيا يدعمني في الفترة دي نفسيا. انا جيت في الفتره دي الحمد لله انا عديتها انا وابني، يعني الحمد لله انا اكتر بني ادم استحمل معايا بامانه هو ابني هاني. والله والله العظيم استحمل معايا الواد ده استحمال. حاجات والله العظيم عشناها انا وهو. احيانا لما نقعد كده وافتكرها احس ان عينيا محمره. ولذلك دلوقتي بيهاني ده لو طلب عيوني والله العظيم اديها له. اي نعم، انا من يوم ما حضر حياتي ودنيتي هو روحي. هو بص الكنز اللي انا بتمنى ان هو في يوم من الايام الكنز اللي هو يعلى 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 يعلى، والكنز ده برضو يكون يعني حاجة فخر ليا، يعني الناس كلها تقول شوفوا انتصار عرفت تربي، شوفوا انتصار عرفت تعمل ايه. معلش انا لان انا جوه مني كلام كتير عايزة اقوله، فبطلع شوية يعني. المهم اجماليا انا كنت محتاجة الدعم ده. انا مرة واحدة لقيتكم انتوا اديتوني خلاصة الكلام، ان انا مرة واحدة لقيتكم انتوا اديتوني الدعم ده، ساندتوني وقفتوا جنبي.
بتقولوا لي كلام حلو كتير جدا بيبسطني. انا لما بعلق لحد تعليق يشهد ربنا واحنا يوم القيامه هنتحاسب، ان انا بيبقى من قرار قلبي مطلعاه والله العظيم. مش ان انا ببقى محضره، يعني انا الفيديو دلوقتي انا مطلعاه، انا قررت ان انا هطلع هتكلم معاكم، انا مبسوطه جدا وفرحانه من غير سبب، بسبب ايا كان، فقررت ان انا هطلع وافتح معاكم بتكلم باللي جوايا، شفافه جدا جدا جدا. آه، عايزه اقول لكل واحده اوعي تفقدي ثقتك بالله. انتوا عارفين انا كمان من ضمن الحاجات الحلوه اللي انا لاحظتها فيا اتغيرت قوي، ان انا لما نكون زي اي واحده لما كانت بتبقى ماشيه انا طبيعتي يعني يعني ايه ما بعرفش يعني سوري في اللفظ اتمايع في المشيه، يعني انا ماشيه ستريس كده سريعه جدا في مشيتي، اخلص حاجتي وهرجع. انا فوجئت النهارده وانا رايحه اجيب لابني جمبري عشان هو بيحب الجمبري قوي، بياكله اكتر من اللحمه ومن الفراخ مش عارفه ماله. ففي محل بيعمل ازاز ومرايات، فطبعا المرايه بالطول كده حاططها بره، فوانا ماشيه انا بصيت كده على نفسي، قال لا هو انا طولت ولا انا اللي هي احنا بنقول عليها زدت ثقه اكتر واكتر بنفسي بدعمكم وتشجيعكم ليا. ظهري مفرود وانا ماشيه، عارفين اللي هو زي ما يكون ايه واحده ابوها كان ميت ومره واحده قالوا لها لا ده ابوكي عايش مش ميت، تحس انها بتتشد كده. يمكن انا اتشديت بيكو، ويعني عارفه بقيت اكتر قوه ويعني ايه يا رب، بس مش معنى كده ان انا قبل كده كنت اقل في الحاجات دي، بس انا بقول انا زدتها. انضج فكر كمان، يعني انا يعني تخيلوا لما يبقى معاكي 11,000 واحد افكارهم مختلفه، طبيعي لما تحسي ان في عندك مثلا، لو افترضنا ان 11,000 دول كلهم مش هيتفاعلوا، لو افترضنا ان في 1000 واحد بس ماشي تفاعل معاكي في كومنتات وروق، فتخيلي ان انت معاكي 1000 دماغ تانية بتفكر معاكي، بتوصف شعورك، بتقولك انت كويسة، بتقولك امشي اتقدمي اجري. انا عندي كلام كتير نفسي اقوله لكم، كله بيتلخص في كلمة شكرا. شكرا بجد، شكرا للناس الجميلة، شكرا للناس الطيبة، شكرا للي دعمني، شكرا للي بيقول لي كلام كويس واللي بيسندني واللي بيقول لي ان انت اللي جاي يكون اجمل، الجاي اجمل بيكوا انتوا ناس جميلة، ولا يمكن ربنا يبعت لي حاجة وبعدين ياخدها مني تاني. انا واثقة في اللي عندي ثقة يعني من الارض لحد السماء، ان ربنا خلاص قال لي خلاص انت نهاية الصبر جبر، وانت صبرت كتير زي كده ال7 سنين العجاف، اللي جاي احلى ليكي انت وابنك وافضل بكتير بكتير بكتير. بتاكل السماعة نهار ابيض بس. آه، فانا بحبكم قوي، وهاني كمان عايز يقول لكم كلمتين، ايا كان الكلمتين اسمعوهم من هاني. عايز تقول لهم ايه يا حبيبي؟ انا بحبك يا مدام. شفتوا انا بحبكم يا متابعين. عايزينكم بقى تعملوا احلى اشتراك لقناه هاني، انا سايباه بس هو الايام دي ينزل عليها فيديوهات، اسمها القناة بتاعتي يوميات هاني وانتظار، علشان يتعلم. يعني هو دلوقتي كل الفيديوهات اللي بيعملها على فكره هي نادر لما نيجي يقول لي تعالي معايا يا ماما، انا سايباه هو يتعلم، عايزاه ياخد راحته، ياخد اللي هو الريست كده، يكون اكتر نضج واكتر ثقه بنفسه اكتر واكتر، وبعد كده هنشتغل عليها صح. انا كمان بحاول ان انا اطور من نفسي واطور من محتوايا واطور من مونتاجي وتصويري وكل الحاجات دي، علشان انا عايزه زي ما قلت لكم اضمن استمراريه معاكم. يا رب ما كنت طولت عليكم، يا رب يكون الفيديو ده يعجبكم وان هو يعني يسمع شويه كده ويتشاف. هو ممكن هيكون طويل سنتين عن الفيديوهات المعتاده بتاعتي، بس لان انا بحبكم فعندي ثقه في الله ان شاء الله ان شاء الله ان الفيديو ده هيجيب مشاهدات عالية. وزي ما قلت لكم عايزة الفيديو اللي جاي هيكون سين وجيم، اسألوني وانا هجاوب. انا هستناكم تقولوا لي اقتراحاتكم، رأيكم فيا بكل صراحة، ايه الحاجات اللي انت تحبي ان انت ما تبقاش فيا وعايزاها تبقى فيا، ده حاجة هتبسطني جدا جدا.
طوبى لمن أهدى إلي عيوبي. زوجة من زوجات رسول الله، بس عشان الواحد ما يختلفش في الأسماء، بس هي تقريبا السيدة عائشة. تمام. كانت تقريبا الطرحة بتاعتها متوسخة، فكل الموجودين محدش اتكلم خالص ليه معاها. لحد ما دخلت، كان عليها زي تراب كده، لحد ما دخلت واحدة فقالت لها يعني نفضي ليكي، فشكرت فيها وقالت لها ان انتي اخلص واحدة في المعنى الكلام في المجموعة اللي هي موجودة دي. انا يعني دي رواية انا سمعتها، معرفش عشان محدش يقولي ما فيش حاجة زي كده، بس اجماليا احنا بنتكلم عن ان الصاحب الصح اللي هو يهدي عيوبه بكل حب واحترام للي قصاده. فانا عايزة منكم الدعم الاكتر واكتر. انا بجد بجد شرفت بيكم ووجودكم عندي في القناة. والله انتوا فخر ليا، انا وابني والله العظيم. بيكو هوصل ان شاء الله للمليون. احنا دلوقتي من اللحظة دي انا وابني يا ماما، رحلتنا، يا رب ماما توصل وانت يا حبيبي مليون مشترك. وانت معايا يا عمري، وانت معايا بإذن الله. دلوقتي انا وابني هنبدأ نفكر رحلتنا، نطور محتوانا عشان تبقى رحلة الصعود لإيه، للمليون بإذن الله. المليون. وانتوا معايا وانتوا معايا، ربنا يراضي كل واحد نفسه توصلوني ل1000 مشترك في رزق. والمليون مشترك. اوعوا تفتكروا ان كل الرزق يا جماعة بيجي من اليوتيوب. انا ربنا سأني في الطريق ده. ممكن حد يكون سمع الفيديو ده او هو مش عارف هيعمل ايه. اتأكد مليون في المية ان الحرامي اللي سرق 1,000,000 جنيه هو كده كده ربنا كان كاتب له ال1,000,000 جنيه دول هيجيله رزق، بس هو استعجل واخده بالحرام. فعايزة اقولك ان رزقك هيجيلك والله العظيم. انا قلتها، رزقك هيجيلك ولو على ظهر عدوك، هيجيلك. بتمنى ان انا ما كنتش طولت الفيديو عليكم، ونفسي تضحكوا عليا وتقولي لي لا طولي يا ام هاني انت حبيبتنا، وطولي براحتك انت حبيبتنا. هدعي لكم وهدعي لكل واحده قالت لي ادعي لي بالزوج الصالح، ادعي لي بالخلف، ادعي لي بهدايه عيالي. اكتر 3 دول دايما انا بيجيلي تعليقات منهم. يا رب يرزقك بالزوج الصالح، يا رب يرزقك بالخلف الكويس الصحي المعافى، وخلقة تامة وخلف صالح زي ما بيقولوا. ويا رب انت يهدي لك ولادك ويصرف عنهم شر أذية خلقه، لأن كنا زمان نقول ربنا يكفيك يا ابني شر ولاد الحرام. دلوقتي ولاد الحرام على فكرة ما بقاش فيه ولاد حرام، للأسف ولاد الحلال هم اللي بيأذوا بعض. ونتصفر. تسمع خير يا حبيبي، تسمع كل خير يا بابا. انا مش عايزه اقفل معاكم الفيديو، بس انا عايزه اقول لكم انا بتبسط جدا لما اطلع اتكلم معاكم. تحياتي ليكم، ربنا يرضيكم، ربنا يسعد ايامكم. شكرا اشكركم كلكم. لو اطول والله العظيم ان انا انا هنا في الوادي الجديد عندنا بلح. انا لو اطول ان انا ابعت لكل واحد كده بلح عشان في رمضان لما يجي ياكل بقى يقوم يفتكر انتصار، والله العظيم وحياة لا اله الا الله لا اعملها. شكرا ليكم، شكرا لدعمكم. محدش يزعل من عفوتي ولا من طيبتي، هي دي انتصار. بحبكم جدا جدا. انا بحبك جدا. تعالى اقول لهم يا حياتي، تعال. انا بحبك جدا جدا. شفت الواد القمر ده الشياكه ده لابس حته دين قميص ده ولابس حته دين شورت، يقول لي قال ايه، قال لا ده مش زي ده، يعني مش زي ده، ما هو يا ابني لا. شفتوا الشياكه والله العظيم وبيبعد، ده جميل يا ابني، ده حلو قوي قوي والله. والمصحف شياكه يا ماما، شياكه الشياكه يا حياتي. المهم انا عايزه اقول لكم متشكره تاني. انتصار تاني وتالت ورابع ومليون لحد ما ربنا يوسعها عليا، وعارفين وابدا يعني اربح من القناه، واعرف ان انا فعلا ان انا استلم فلوس. لسه في قصه تانية، لسه بيقولك حساب بنك وحساب البايبال وحساب مش عارفه ايه، لسه في قصه تانية. واعرف ان انا اقبض فلوس من اليوتيوب. اول حاجه هعملها والله وشهاده تحاسب عليها يوم القيامه، انا هعمل صدقه كبيره جدا، والصدقه دي مش ليا انا، فيها قد ما ليكوا، هطلعها بنية اللي هو انتوا، يعني ان هي تبقى صدقة ليكم انتوا، وده شهادة هحاسب عليها يوم القيامة، واشهدوا عليا وشوفوا انا هعمل ايه.
وهكون إنسانة خيرة، والله يا رب أعهدك بإن أنا هكون إنسانة خيرة. بحبكم قوي، شكرا ليكم. يا رب تبقي عروسة في الكريسماس، تكوني انت وعريسك بتلفوا كده تتفسحوا. يا رب نفسك تبقي في الكريسماس بتاع السنة دي ان شاء الله، تكوني عمالة تلفي تجيبي حاجة البيبي والبامبرز، وتكوني خلاص كده قربتي، خلاص فاضلك كام من شهر وربنا يكرمك وتولدي وتقومي بالسلام. انا جربت لحظات الانتظار يا جماعة وعارفاها كويس قوي. اصعب حاجة في حياتكم هو الانتظار. المهم عشان كده حتى انا سميت القناة التانية يوميات هاني وانتظار. دي قناتي أنا. قناة هاني. بحبكم بحبكم بحبكم. اقول نستودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع، واشوفكم على خير. الف خير. ألف خير. يلا، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. استودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع. والنهاية دايما اوعوا تنسوا كلمة ايه؟ ضحكت فبشرناها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.